صباح الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. يومين ما نزلتش حاجة، واغيب يومين والاقي السوشيال ميديا مقلوبة على الراجل الصعيدي والبنت بتاعة المترو. آم، كان لازم اتابع القصة، فقعدت اتفرج على فيديوهات كتيرة. وقعدت اتفرج على التعليقات الصراحة. ف اللي عارفني عارف ان انا اكيد ان انا مع البنت. عارف ان انا عادتي المفضلة رجل على رجل. مش علشان انا يعني كبيرة ولا عندي اي حاجة، لا، ده ببساطة لان ده اساسا بيريحني. يعني انا برتاح كده لما بقعد رجل على رجل. كانت الرجل على رجل دي مسار يعني تعجب من ناس كتيرة قوي. اللي يقولك انتي قليطة. انا كنت بقعد قدام بابا وماما رجل على رجل، وعمر بابا ما قال لي اي حاجه خالص. فانا بحس ان هي مش عيب. يعني انا اتربيت في بيتنا على كده، هو ان هو مش عيب. لما جيت اشوف التعليقات لقيت ان المشكله ان كل بيت او كل مدينه او كل حته في مصر في يعني في آداب معينة أو حاجات معينة هم بيقولوا عليها الأصول. والأصول دي تقريبا بتختلف من بيت لبيت، وبتختلف من ثقافة لثقافة، وبتختلف من بلد لبلد. فأنت لما بتتكلم عن الأصول بتاعتك اللي هي، أنا مش عندي أصول، وأنا برضو متربية على فكرة، وأهلي كانوا ناس كويسين وطيبين يعني. فواضح ان احنا عندنا اختلافات كتيرة جدا في كلمة الأصول. آم، معظم طبعا الناس برضو اللي شاركت في الكومنتات هي رجالة. آم، طبعا الست لما بتاخد يعني الحرية بتاعتها وبتاخد الاستقلالية بتاعتها وتبقى شخصيتها قوية، ده كده كده هو اساسا بيتعب الراجل. حتى لو راجل مودرن على فكره يا جماعه، هو بيتعب الراجل، لان مين عايز حد يخالفه في الاراء او يطلع له كده زي الفلحوس يقول له لا انا مش موافق على اللي انت بتقوله، انا عايز كذا كذا كذا. لو هو بقى مودرن بقى بيقعد يتناقش وكده هو، بس طبعا لو يعني يا سلام لو اللي قدامي وافق على اللي انا عايزاه بدون ما اقعد اتناقش واقعد يعني يطلع يعني روحي في المناقشه. زي اي ام مثلا تحب تقول لابنها مثلا كذا، يقول لها حاضر يا ماما مثلا يعني. ف اكيد في جدالات وفي حاجات. لو ام ديكتاتوريه هتزعق وتضرب، لو ام بقى من الجيل الجديد اللي هي مثلا واعيه او كده هتبدا تفهم وتعمل. بس ان انت تفهم وتقعد وكل الحاجات دي كلها بتاخد وقت وبتاخد مجهود. فطبعا الرجاله معظمها اساسا كانت ضد البنت. انا شفت فيديو تاني بقى كمان للبنت بتعتذر، يعني او مش بتعتذر، بتبرر هي قاعده ليه كده اهو، لانها مش عارفه عندها ايه في ظهرها. طب يا جماعه يعني انت ليه بتبرري برضو؟ انت دي قعدتك المفضله، انت ما قعدتيش حاطه رجلك في وش اللي قدامك يعني دايركت. دي حاجه تاني. حاجه برضو دي كلها عمليات كلها يعني مفيش قانون فيها. وهو ده اللي انا جايه اناقشه. انا دلوقتي ماليش دعوه بالراجل الكبير ولا بالبنت، انا ليا دعوه دلوقتي ان كل واحد عنده المعايير بتاعته من الادب ومن الاصول. فاحنا نحتكم لايه في النهايه؟ بنحتكم للقانون. هل في قانون اساسا يقول ان البنت كانت قاعده وحشه؟ هل كانت لابسه لبس فاضح؟ لا. وبعدين هو الراجل بيقول لك اللي ماسكه موبايل تاتش دي واحده مش محترمه او مش مؤدبه او كده، هو ليه يا عم الحاج؟ برضو انا ماليش دعوه بعمو الحاج، برضو ماليش دعوه بالبنت، انا ليا دعوه احنا بنحتكم لايه. يعني جايز هو اللي بيقول عليه ده كويس، انا طبعا ضده. والبنت اساسا يعني انا شايفه ان عندها حق. فالاحتكام هنا هو المفروض يا جماعه يكون للقانون، للقانون اللي موجود اللي بيحكم الحياه العامه ما بيننا. ما ينفعش ان كل واحد اساسا حاجه مش عاجباه في اللي قدامه، خاصه ان هو اساسا ما يعرفوش، ان هو يروح له ويتكلم معاه، لا ويتكلم معاه بيزعق له وبالعصايه بيهدد يعني. فبرضو ده انا مش يعني مش مستصيغاه اساسا. مين اداك الحق يا حاج؟ يقولك اصل هو راجل كبير. يا جماعه الكبر ما هواش اكسكيوز او ما هواش ذريعة ان انا اتدخل في حياة الاخرين. وهو علشان راجل، انا سوري ما بين قوسين، انا بالنسبة لي هو مهزأ.
فالبنت اتعصبت عليه، انت مالك انت صحيح ان انت تعمل حاجه زي كده. هو برضو كان زمان في مسلسل اللي هو ابو العلا البشري، وكان زمان برضو في مسلسل وانا صغيره قوي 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 اسمه بابا عبده. النموذجين دول هم قدموا لنا ان هم ناس يعني طيبه وخيره وبيحبوا ان هم يعني ايجابيين وبوزيتيف في حياه ولادهم وكده. هو بس انت لما تيجي تشوف المسلسل وانت كبير، لا انت التدخلات اللي انت تدخلتوا فيها يا عمو الحاج يعني مش من حقكم. دي اول حاجة. تاني حاجة الطريقة اللي انتوا تدخلتوا بيها مش هي الطريقة المظبوطة. احنا محاطين بكم من السلبيات غير عادية. خلاص. يعني في المسلسلين دول كان ولادهم بيعملوا حاجات سلبية والمجتمع حاجات سلبية وكل الحاجات دي كلها ماشي، احنا عندنا حاجات سلبية كتير، بس انا ما اقدرش ان انا اروح وازعق واقول للي قدامي انت بتعمل حاجة غلط، خاصة ان هو مفيش بيني وبين اللي قدامي اي نوع من انواع الصلة. فيعني المسلسلين دول للأسف رسخوا في دماغ الوعي بتاعنا ان طالما انت بتدعو للخير وطالما انت اللي قدامك في فساد او كده هو، فانت لازم تكون ايجابي وتغير. آه، تدخلوا في حاجات مش المفروض يتدخلوا فيها في حياة ولادهم. خلوا العيال كمان اعتمادية عليهم علشان يحسوا هما بقيمتهم. ف... فانا عايزه اقول للناس الكبيره انتوا كبيره بس انتوا مش حراس الفضيله. يعني انتوا مش حراس الفضيلة، وكل واحد بيته هو فيه فضيلة كانت عليا بالنسبة له، وفي حاجات تانية كانت عادي. يعني زي ما بقول لكم انا الرجل على رجل بالنسبة لنا في البيت ده ما كانش فيه اي نوع من انواع الاعتراض خالص عليها، يعني ما كانتش موضوع حتى بيتقال. انا فوجئت لما كبرت وبقيت احط رجل على رجل، الناس تقولك ما انت قليطة، ما انت مش عارفة ايه. فاللي هو في ايه يا جماعه، انا ما عنديش القصه دي، او ان انا مثلا اتناقش مع ابويا الله يرحمه او مع امي ونتناقش مناقشه شديده، يعني في مناقشه شديده كده. هو ده كان في البيت عندنا مش قله ادب، يعني ما كانش خالص قله ادب. انا بعبر عن نفسي، خاصه ان معظم الحاجات اللي كانوا بيحكوا فيها حاجات تخصني انا. فانا المفروض ان انا اعبر انا عايزه ايه ومش عايزه ايه، ايه اللي يناسبني وايه اللي مش يناسبني. ويا سيدي لو انت عندك اساسا اي ملاحظه او عندك اي نصيحه او عندك اي حاجه انت ممكن تقولها، بس تقولها بشكل ازاي. دي برضو مطلوبة يا جماعة، ان احنا ما ينفعش ان احنا يعني نهجم كده على الناس وانت ازاي واقفة مش عارفة كذا وانت ازاي عاملة كذا. طبعا النسويات وانا طبعا يعني دي حاجة الواحد استفز منها، بس انا ما استفزتش بس من الراجل، انا استفزت من التعليقات بتاعت معظم الرجالة اللي موجودة، اللي بيقولوا اللي يعني بيقولوا ان البنت كانت قليلة الادب، ده راجل كبير. ما هو راجل كبير برضو، ما هو الكبر هو ايه يا جماعه؟ الكبر في المقام، الكبر في الحكمه، الكبر في يعني في الحاجات دي. لكن الكبر السن هو ده كده، انت اول ما تكبر في السن اوتوماتيكيا انت هتاخد تايتل ان انت بقيت حكيم، انت هتاخد حقيه او هتاخد كارت بلانش ان انت تتدخل في حياه الناس. لا. فانا مش عايزه اقول مين غلطان مين مش غلطان. انا كل اللي بقوله يا جماعه كل واحد البيت بتاعه عنده عادات معينه، عنده اصول معينه. آه، مش هنقدر ان احنا يعني نمشي الناس على مزاجنا. فلازم يكون في قانون واضح جدا يوضح التعاملات ما بين البشر شكلها ازاي، علشان الناس ما تتعداش وكل واحد يقولك ده حقي. لا، في قانون هو 1+1=2، هو ده اللي ماشيين بيه في كل بلاد العالم المتقدمة. ف انا كان من يومين خارجة مع واحدة صاحبتي، قضينا اليوم مع بعضينا يعني لظروف ما. من اكتر الناس القريبة جدا جدا لقلبي، والحمد لله علاقتنا مع بعضينا ممتدة بقالها سنين كبيرة قوي. فقاعدة عمالة اقول ايه السر ان انا بحب البنت دي، او احنا لسه ليه مستمرين مع بعضينا. لان احنا رغم ان احنا مختلفين جدا، يعني كل واحد له اراء مختلفه وكل واحد له ظروف في حياته كمان مختلفه، لكن اللي انا اكتشفته ان احنا لما بنقول ارائنا لبعضينا المختلفه محدش عايز يقنع التاني اساسا بارائه.
يعني محدش عايز يجبر اللي قدامه ان هو ده ارائي الصح، هو ده اللي انت المفروض تعرفيه. لا، هي بتقولي مها ده ارائك وخلاص. وانا لما بلاقيها مثلا مش يعني في حاجه يعني بقول لها خلاص يا اماني انت حره، او انت زي ما انت عايزه. فالعلاقه ما بيننا قايمه على احترام كل واحد، يعني اتربى ازاي، كل واحد اهتماماته ايه، القدرة بتاعته يعمل ايه وما يعملش ايه. فيا جماعة انا مش واصية على انا مش وصية على حد، ولا حد واصي عليا المفروض. ومفروض لما انا احاول ان انا اقنع اي حد باي حاجة بيبقى في طريقة. وغير ان في طريقة كمان، ما ينفعش ان انت لما تيجي تغير بني ادم او عايز البني ادم ده ياخد يعني سلوك حسن او صفة حسنة، هي ما بتتغيرش اوتوماتيكيا. دي بتاخد وقت وبتاخد جهد وبتاخد حاجات كتيرة جدا. انت نفسك جرب ان انت تغير مثلا طريقة اكلك، جرب ان انت يعني تعمل عادة جديدة حسنة. انت بتقعد تروح رايح جاي في العادة دي، تعملها اسبوعين وبعدين ترجع تاني وبعدين مش عارفة تعملها وبعدين ترجع. فبتاخد وقت معاك انت نفسك. فتخيل بقى باللي قدامك، يعني كفاية سيطرة، كفاية ايجو اساسا. يعني على فكرة مش بس الرجالة، انا ما هي القصة مش قصة رجالة وستات، يعني هو برضو في ستات كتيرة جدا تلاقيها داخلة بتتدخل فيما لا يعنيها. يعني برضو ست كبيرة برضو بتقابلها كده هو مثلا وانا رايحة السوق او كده، هو تقول لك مثلا ملاحظة او كده هو قاسية جدا، او انت مالك يا حاجة اساسا، يعني انا عملت لك حاجة؟ ف فيا جماعه الناس الكبيره حاولوا ان انتوا تحترموا نفسكم، حاولوا ان انتوا تحترموا الحدود بتاعتكم، مش عشان انتوا كبار يعني ده يعني كارت ان انتوا تتدخلوا في حياه الاشخاص الاخرين. لازم يكون في قانون موضح الحقوق بتاعت كل واحد والواجبات بتاعت كل واحد، علشان مش كل واحد هيطلع لي من حته يقول لك هي دي الاصول. لا، الاصول اللي انت اتربيت عليها انا ما اتربيتش عليها، وانا على فكره متربيه كويس جدا. آم، يعني بص انا يعني بصوا هي ده يعني الاحساس اللي جالي، ان في حاجه ثابته لازم كلنا نقف ارضيه واحده، لازم نقف كلنا عليها. هي ارضيه القانون اللي بينظم التعاملات ما بين الناس. ده كانوا كلمتين مش وبس بتوع النهارده، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.